ومساكم الله بالخير. مساء الخير مالك. يلا اجيك الحين. مساء الخير. النور. خلني اتحلوى وبعدين اتفاهم معك. انت اللي عندك. بسم الله. ايش عندك؟ شوف تحت. شوف هنا. خلينا ناكل تمرتين. هذا مرسلوه لك مجاهد الشعلان الخالدي. ما تعرفه، هو يعرفك، هو يتابعك. مرسل الفحم هذا، تدري ليش؟ ليش؟ عشان مو بخرتك. يبغاه؟ لان هذاك ما يركب كبير. فك هذا، فك هذا، يلا نبي نتبخر. فك. قل له شكرا اول شيء. شكرا يبا كلك حاجة. يا مال العافية. يلا فك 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 هذا، فك. يلا فك وطلع واحدة عشان نولعه ونتبخر. ايه عشان نقطع هذا. لا هذا تنقص به البخور. انت فكها الحين. نقط هذا يعني. لا انت فك هذا، فك الكيس طلع لنا فحمه. ايه احنا نقط الفحمه يعني. ايوه هذا هو. ايوه طلع. يا سلام يا سلام. خلاص اصبر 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 اصبر. شوف بس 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 بس. يا سلام يا سلام. هذا قدمه بخرتك. شوفه. ايه وش نكتبه الحين؟ الحين عطنا البخور مالك هذاك ويقص. الحين نكتب ذا. عطنا واحد عشان نقطع. ايوه ولع. شوفه. هذا النار. هذا خاص مو بخرتك بس. هذا اللي يعني. هذا لك وهذه مو بخرتك، والفحم هذا مع هذا لك. عطني هذا لا يضيع. وهذا ملقاطك. ملقاطي. ارسله مع الفحم عشان امسك. ملقاط. يلا الحين يلا قص. يلا قص بخور. حناخذ واحدة كبيرة عشان نقطع. لا هذا ما يمديك تقصها، تاخذ لك واحدة صغيرة عشان تقدر انت اصبعك. هذه مقصوصة بلي انت. لا لا لا، ايش رايك انا اقص؟ انت شكلك تقص صبعك. لا انا. يلا يلا امسكها لك انا. اصبر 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 اصبر، لا تضغط لين اقول لك اضغط. يلا اضغط. ايوه. يا سلام، خلاص تعال شوف. يلا امسك. الحين نهف شوي. هف شوي، انفخي بس شوي شوي. امسك. ايوه دخل هذا، خلاص هذا خلصنا منه. انفخ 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 انفخ. ابو راشد الحين جانا. ابو راشد يمكن محو راشد وجاء بلشنا. يلا يلا لا ما يبلشنا، احنا نبلش نشغله الحين وخلاص. ايوه خلاص بخرنا. يلا بخرنا. يلا وين هو؟ يجي بخرنا قبل ما يجي الحين حوسنا صدق. بس تعال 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 بخر. يا سلام يا سلام. ايوه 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 ايوه. بخرنا، بخر مالك، بخر مالك بسرعة بسرعة. ايوه يلا بخر راشد. تعال بقى راشد اللي بخرك، تعال تعال كذا. ايوه افسخ نعولك برا، افسخ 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 نعولك، افسخ نعولك، نعولك نزلهم برا، نعولك نزلهم. فاهم هو بكيفك. وش اسوي؟ ليش شو اسوي؟ تعال يا ولد وتوطيت انا. تعال، نبي نبخرك، تعال نبي نبخرك، تعال يا ها؟ حرف يعرف ايه؟ انا بتبحر. بخر من تحت. يا. ايوه ايوه انا ايوه خذيت دلالك. خلاص خلاص تبخر تبخر مالك يا اصيل، يلا شوف. ايوه خلاص خلاص ايوه. يا من العافية يا مجاهد، وصلت هدية اصيل. امسك ارفع هنا لا تنكب. إيه حطها حطها هنا، حطها ولا تدري، ارفع فوق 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 فوق، ارفع فوق هنا. انت شو وضعك انت؟ بحرك اصيل بحر الرويت. امسك مالك، خذ دوري وارفع هنا. حار عليك. من قالك تلمسه؟ ليش تلمسه؟ حارة، جمر جمر. الله يبتيك. السلام يا هلا. وعليكم السلام. تعبان؟ اي والله تعبان. ما جاء تعبان. طفت. ما عليه ما عليه، هي تولع بنبخ عليها. عطها عطها. عشت. طيب. امسك. تعال لا حطها بغترتك. حطها بغترتك. ايوه يلا حط حط على يلا حطها تحت ثوبك، نزلها اصيل نزله، خليه يحطها تحت ثوبه. ايوه بس انت بلت. ايوه لا لا ما هو عامله يراعي له. حقالك لا يطيح. بس بس انا بحث. لا دوري الحين. خلاص حطها هناك لا تنكب. انا بحط دوري. لا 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 ارجع ارجع راشد تنكب علينا. ايوه خلاص. صرفية هذا باقي على اساس صرفية انا بصبقها. ما صبت انا عندك جالس نص ما هي قهوة ولا هم معي. شلون ابو ياسين؟ والله بخير، كيف الحال؟ والله بخير. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ما عاد تعيد، سلم لي عليه. الله يسلمك. إيه اهم شيء. نساك هو؟ لا لا ما نسي، ما والله حتى انا بعد صب لي. ايش رايك تعطينا الصرفية اللي معك انت قاسم انا وفلاح؟ انا عندها من اليوم ما صبوها. ما طلعت لي مخباك. انا ما طلعت لي مخباك ولا احمد كان مخبا ابو شيل. انا بصب بس بدي اتوكل ابو شيل عشان ما انا والله قلت لكم ما بيشيل لاني بحط المال. هلا هو ابو شيل ولا فاضي هذا؟ لا ها قاعد مكاني. قضت. ندور هذول. شوف لونهم. عافية. عافية. ايوه شكرا يا راشد. شو مسوين انتم؟ ظنك توضيت، احنا قلنا غسل وتوضى. اصيل شو مسوين؟ غسل. هذا الفايل انتبه هنا هذا. ها؟ والله. سهل. لا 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 هذا ما يصبق حق شاي هذا. اي اي والله. بس وين؟ تعال تعال وين فنجيلك؟ لا لا مو هذولي، مو هذولي، الطلبية السود. وينهن؟ يلا اركض. طلبت الاكواب يا ابو ياسين. انت شفت؟ والله انا شفت الوقت خلص ولا بها. ابي يجيبه. هات هات اكوابك يا احس اسمع احس انهم كبار. طلبت ما هي له. طلبتها من الموقع، من الموقع. ايوه. هي اكواب. يوم جاني وانا هذا كبيرهن. ممتاز الاصيل. طلع الاصيل. شوفهم بين راشد وصيد يهون. بس بس. تعال تعال قل حلفت حلفت. بعد ما علمك تنك شوي. اي علمتك انا، ارجع ورا ارجع بعد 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 بعد. ايوه. شوفهن، اغسلهن مالك، فكهن واغسلهن. فنجانه. عاش عاش، عشت. باليمين. باليمين، نعم، خذ باليمين. باليمين. باليمين، انت باليمين مده. لا هو اعكس اعكس اعكس. ايوه امسك بيدك اليسار. ايوه باليسار. ايوه وتصب بيدك اليمين. جيب فنجان وصب لابو ياسين. تعال تعال، امسك امسك امسك. بس كل بس. بس. لا تسوي كذا. لا تسوي بس. لا تصبر لا تصبر. قل بس خلاص. ها؟ احلف علي. احلف. يلا قل قل حلفت عليك. قل حلفت عليك. حلفتك. كنت كلت طبق. اي والله كليت انا، بس بقى القهوة. يكفي يكفي. عشت عشت. في ايه؟ مالك؟ صب له ببريد شاهي. خلي راشد، خذ. خلي يصب لنا شاهي بهم. الواحد. انا ما صبيت لي يا راشد. كل شاي. ما شاي بس صب لي، ابي من دلتك. هي بقى بشين ولا؟ ما بقى شيء. خلاص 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 خلاص. باشين عادي. اي والله بقى. بعد. راشد امسك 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 راشد. يبي شاي مثل اصيل. امسك بس. عطه مالك، خليه يحطه بالغسوه. غلط غلط. يعطيه اصيل. يبي يصرف بك شيء. يلا يا اصيل صب لنا شاي. يلا صب لنا يا اصيل. ابعد ابعد، رجع رجع. ما ندري وش حقه. ما تروح بالله. يلا عطني واحد من طبلك. يلا مالك؟ ايه عطوا عطوا. صبيت بالحين. عشت. يا سلام. كبر هالكاسه. عطوا لا يلجنا. حتى الكوي حلوة والله. اي خلاص صب صب يصب راشد، صب راشد يجي. شعبني انا اصير اصب لي. يا رب والله انه صب. وقم عليك هذول يا اصيل. عدل عدلوا عدلوا زين، عدلوا زين عشان ما ينكب عليك. ايوه بسيطة بسيطة. لا عادي عادي. سهلة سهلة سهلة. ها لا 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 زين طعم والله. جاي معاه حتى هالجلد هذا يعني. ها؟ يا سلام. الجلد هذا عشان الحرارة. ايه بس لو احنا اكبر. لا يكفي يكفي. ترى اثنين اللي معك بس. ايه اثنين. لا وحديد. بس انه النتفه. يا اخوي من جابهن هذول؟ انا لقيتهم بموقع جازلي قلت كبار. بالله عليك. يوم جنني مرة. ها؟ أربعة. ترى الصور تغش. تغش الصور. اشتري اشتري. بس انا بس. انا حلفتك مش واحد. بس يا ابن الحلال. هلا صب له، حلفتك صب له واحد. يلا صب صب له ابوك. طب لك يعني. ايه صب لي انا. ما خلص هذا ما يروي هذا ترى. والله طاقم مع بريد. طقم. يا سلام يا سلام. تعال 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 امسك تعال امسك. لا بس يبغى لا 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 بس دقيقة دقيقة، ثوبك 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 خلاص يلا خلاص. ايه لا بوه للحين ما خلصت. انا وقف لك كيف لك يعني كله. بس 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 خلاص نزلوه نزلوه بس خلصت. خلاص نزلوها نزلوها. لا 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 يا راشد بس يا حبيبي شكرا. ما يبي خلاص نزل بريد. انا عندي شبابي. احلف عليه احلف عليه. يلا تم تم صب. دام انك حلفت ما انا مقطع عندي انا. عشان هالعقاب. عشان هالعقاب وعشان هالوقت. عشان نمر. نعم بس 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 انا انت حلفت علي اول صح؟ خلاص ما تحلف عليه الحين بس. عاش راشد عاش. احلف عليه احلف عليه. لا لا دقيقة. بعد. خلها عنه بس الله يعافيك ويسلمك ويوفقك بكره ان شاء الله تصوم. لا ما يصير ما يصير احلف عليه. لا يصير. لا لا حلفتك غلطتني والله تروح بيتك. لا والله بروح بيتي فلان صب خلاص عشان ناوي اصبر. جنب انهدر البيت هذه صب. صبر ابوك جاوب. بس لا يلا صب. ها كبيته يا ذيب كبيته. عشت خلاص. نزل بريز نزل بريز خلاص بتقهوى مطول انا. خلاص اذنوا. تعرف تصلي؟ إيه. شلون؟ يلا ورنا. انا ابغى اصلي بعد. يلا اعطونا ورونا شلون تصلون. الله الكبير. اصلي وانا. عطني. وانا قدام. لا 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 انت ورا. ايوه خلاص حطن عندي. خلينا عندي ما عليك منه. شلون تصلون؟ يلا صلوا يا راشد يلا. لا اصيل اذا صرتوا اثنين تصلون جنب بعض، واذا صرتوا ثلاثة يصيرون ورا. لا ما يجي. لا ما يجي ما يجوز. ما في احد. بس انت اثنين تصلون جنب بعض. يلا صلوا. يلا. يلا قل الله اكبر. عشان ما يطيح. رب العالمين أنعمت عليه ولا الضالين آمين. كنت أعدل شماغي. شماغك لا المسجد يعني. طيب حرات وش لا. سلمته خليته. باقي ركعتين. ليه ما صليتون الركعتين؟ شوف باقي ركعة واحدة بس هذه. لا هذه بس ركعة واحدة. طيب احنا صلينا هذه. يلا نصلي. بعد خلص. وين تعال صلي. تعال صلي. راشد. خلاص خلوا نبي نروح نصلي. خلاص نبي نصلي يا اصيل، كلنا نبي نصلي، نبي نصلي بالمسجد. يلا تمسوا على خير يا الربع، تمسوا على خير. المسجد كله.